والله وهيدا بده كسر وشغل، ما تفتكروا انه خلص صار هذا يعني ما مش للمصلحة يعني. باسم مين قلت لي؟ الادمي فهمان. ايوه يابا بجيب لك غلط. انت لين ساعة بتنفيت هون؟ الساعة 6. الساعة 6. برافو عليك. فكرة معانا، شرفت. ممنونك حبيبي. ألف لعيونك حاطط لك اياهم. يا اهلين، شرفت. كثير حلو اثري. وين؟ ستة يمكن عمرها شي 120 سنة. يمكن أكثر كمان، يمكن ستة كمان. بدنا نشوف شو معنا. والله عم نعلق هالمرجوحة يا فهمي من هون لهونيك مشان هاك نام عليه ارتاح عليه. فايدة. شو بقى؟ فايدة. شو ده؟ مسمار. شو بدك؟ مسمار شو؟ شيله لفوق. بيقول لي مسمار، عود ايدك لفوق بتنفعه. وين مسمار؟ من وين جبت المسمار؟ من عندي، اوه صار من عندي 3 4 سنين. لا بدك مسامير. شو بقى؟ ليش شو بقى؟ مين عندك منهم؟ في لا وصلي مدام. ايه في، ده بدي هيك. ده شو بدك بدي؟ شو بقى؟ هيدا. شو ده؟ شاكوش. ده. ده. كيف صار لونه هكذا؟ يا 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 ابو سليم والمسامير ده كيف عم يصيروا هكذا؟ يا تفقع بس اني ما كانوا هيك؟ لا. شو لا؟ يعني هلا الصحن اللي كنت عم باكل فيه انا جوا والملعقه بدهم يكونوا صاروا ذهب؟ ايوه الصحن دي بالصحن لشوف، الصحن قصدي لشوف دي بالصحن. مسامير ذهب بده يكون ذهب. إيه؟ هلا هذا ذهب ولا؟ ذهب يا ابو سليم. هون ذهب. كله ذهب. وكيف عم يصيروا ذهب هيك يا فهمان؟ لانه ما كانوا ذهب يا ابو سليم. لا انا عندي ذهب، صحون ذهب وشواكيش ذهب ومسامير ذهب. صوتك وطي صوتك. الصحن اللي اخذته لحد بعته ذهب. صحيح، وين حقه؟ لك ايوه حقه. وقف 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 وقف. ليك ليك ليه اخذت بلاتو؟ ما خشني ليك. ما صار ليك. الله يسعدك. هيدا حديد، تظلم ايدك ليك كده. دهب يا ابو سليم، دهب. يعني دهب. جميل. معك شي بايدك؟ لا ما بقى معي شيء. ابو سليم. ايه. لا تعملها حتى كلها عم تكتب تفاصيل دهب يا ابو سليم. ما عملت شيء، ما رحت انا وياك على الصاد وجينا تغدينا واكلنا، بس الاوضة اللي فت عليه. ايوه تعمل الاوضة؟ ما فت انا وياك على الاوضة. طيب ما انا اكلت شقفة دجاجه. زيطه. ايه ايوه هيدا الزيت، انا ما اكلت زيت، ما اكلت زيت. الله. هلا الدجاجة خلتني شو ما بمسك بصير دهب. زيت يا ابو سليم، يا ابو سليم. شو؟ وفوت لجوا، اوعى تقول قدام حدا انك عم تعمل هيك، فما عم حكيت. يعني بدنا نصير اغنياء بكره؟ لك عينه اغنياء يقوموا يخطفوك، بيصيروا بكمسوك الحديد، بيصير كله ذهب يا ابو سليم. يعني شو المعنى؟ لك قوم قدامي لفوق، ما تحكي قدام حدا، نطيت شوي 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 يا ابو سليم. اهلا اهلا بابو شكور، اهلا. اهلا فيك. تفضل. يسلم. شويات بيعجبوا خاطري. شكرا. صحو. شكرا. عيون شكري. سمعت اللي سمعته انا؟ وشو سمعت يا شان؟ سمعت انه ابو سليم منين فقير فيق مليونير. سمعت هذا بده يكون تاجر بالدولار. دولار؟ لك شو بدك بهالخلط؟ لا دولار ولاش، هذا معه دولار يتاجر فيه. لكن كيف صار هيك؟ اسعد، في شغله وحده بيكون ورث له شي ورثه، ما في غير هيك. ورثه؟ والله ما منام معقول الورثة يا زلمة. لو ورث كان بين على ابن عمه انه كمان ورثتين، كان بين على جميل دربيس وقريبينا، ما حدا ورث، لا ورث ولا شيء. مزبوط مزبوط، لكن من أين له ذلك؟ أنا بعرف؟ لا لا لا، يجب أن نعرف، يجب أن نعرف كيف هبطت عليه هذه النعمة، ومن أين أتى بهذا المال؟ من أين؟ الله. نعم. أسعد، عندي فكرة. يجب أن أذهب أنا وإياك سوية لعنده، وهناك نعرف منه كيف أتى بهذا المال وبهذا الثراء الكبير. كلا كلا. ولم كلا؟ ما من مدة طلب بنتي مشان نتجوزوا إياها وأنت رفضت؟ صح. إيه؟ بو أحسن الشيء أنت تعزمه لعندك على العشاء، وساعتها بنعرف منها شيء بس. شو بك؟ أعزمه موافق، إنما على عشاء كلا. على فنجان قهوة؟ ولا على فنجان قهوة، أعزمه فقط لعندي على المنزل لا غير. لا، حتى يقنع ويجي نقول له على العشاء. خليك هنا. فإذا العشاء عليك يا أسعد. ولك علي علاج، بدنا نعرف. أنا رويحة. عليك. وخليك أن تضرب. عليك.